الشغل ما عطيناش la valeur تاعه، ما عطيناش هذيك، مش نقول قيمه، نقولوا la valeur، parce que حنا les entraîneurs تاعنا، surtout les anciens joueurs تاعنا، les internationaux تاعنا اللي راهم يديروا CAF B، CAF A وكورش، عندهم كيما يقول لك عندهم هذيك la compétence باش يحاكموا les grands clubs. كي تشوف un زغدود وين دار une bonne saison العام اللي فات، ال retour من ولا هو ولا résultat، من بعد il préfère un étranger لهم. Au contraire، نجيبوا له élargir le staff technique ونخلوه hôtel مع جاي ولد الفرقه، c'est un international qui a beaucoup donné واللي ما خرجت عليه. Donc ماشي غير هو، كاين beaucoup، الزيري كذلك، كاين beaucoup les internationaux، beaucoup de même des entraîneurs واحد اخرين تاعنا اللي يديروا فيهم confiance كلش، وحنا préférons les étrangers. Mais حنا on n'est pas contre les étrangers، توانسة خوتنا وقادرهم، ce sont des compétents، même bon les Européens، les Français كلش، بصح احنا ثاني عندنا كفاءات. عندنا ثاني، عندنا bagage، عندنا ثاني خير على النوادي تاعنا، عندنا ثاني défendre الشخصية تاعنا في ثاني، عندنا une expérience soit africaine soit في البطولة تاعنا. Donc قضية de confiance، قضية تاع مساعدات. حنا نشوفوا النوادي تاعنا كي يكون un étranger يعاونوا، كي يكون عندنا محلي نحوسوا له يخسر deux matchs، trois matchs ونفحتوه. Donc هذا le problème. و chaque posez bien la question، chaque نادي عنده الثقافة تاعه، والثقافة تاع النوادي تاعنا في كاع l'Algérie تبدلت، parce que علاه كان une autre mentalité من les dirigeants، une autre mentalité كي يجيبوا un entraîneur من محل étranger. ما نشوفوا un football من l'ouest، l'est، centre ولا sud، ما نشوفوا الثقافة تاع هادو les équipes العاب وبول. Donc là on aimerait bien، la preuve que راك تشوف des joueurs تاعنا راحوا خرجوا منا مدارس، منا راحوا تونس، ماشي راحوا باش يبروغريزو، راحوا شوية قضية مادة ثاني عندهم des كون ما شافوهمش qualité compétence ما يدوهمش. La preuve، التوانسة بروفيتاو باش les Coupes d'Afrique، bon وحنا ما بروفيتوش من اللعبة تاعنا وعندنا les moyens. Donc c'est pour ça راحوا l'équipe nationale، شو المحليين même في l'équipe A بالماضي، c'est-à-dire راه يعطي la confiance، c'est mais toujours اللاعب المحلي يقعد professionnel خدام ويشاش toujours l'équipe nationale. Mais les clubs تاعنا اللي يكون عندهم les moyens يفرموا les moyens pour de la jeunesse، اللعابه، ويعطوا قيمة هاد النوادي راهم حاكمينهم. وان شاء الله نتمنى ان هذه chaque club بالك نديرونجي le football algérien تاعنا دابا نطلعوه اللي كاع الناس يكونوا سواسية. هذه toujours نقولها ونعاودها، parce que كاين des clubs راهم يموتوا، كاين des clubs راهم في ال cinq étoiles، في ال six étoiles، في ما باليش، و les primes à jour و les كسموها هذه و les primes gros وهذه صوالح، mais هكا ما نخدموش ال football تاعنا.